ماذا بنا كان يكون الوزير المجاهدين يقولنا الرقم الصحيح تاع الشهداء اللي توفاو في حرب التحرير. زورنا الارقام المجاهدين، والوزير المجاهدين شخصيا يصرح يقول j'ai 10 000 faux مجاهدين. بعد تزوير الارقام زورتوا حتى التاريخ. من بينين هذو المجاهدين المزورين اللي راهم رايحين يستفادوا من الدراهم تاع وزارة المجاهدين de la défense française، واللي يتكلموا على شخص ما نقولش اسمه sinon نقعد وتنازل، هذا اللي كان بياع. هاي ليك عندي l'attestation تاع المجاهدين، كان مجاهد 50 55 62. هذو الناس اللي رانا رايحين نخلصوا لهم la pension تاع المجاهدين. sinon المجاهد الشيء اللي وصلني باش نتكلم على اكبر جريمة عرف التاريخ الجزائري، هي الجريمة اللي وقعت ضد عميروش والحواس. فرنسا قتلتهم دفنتهم من بعد الانقلاب العسكري تاع 1965، le coup d'état 65. راحوا جبدوا عميروش والحواس من بوسعاده، داوهم l'état-major gendarmerie، حطوهم في الحبس. من بعد التحقيق اللي درتو انا وشدت الرئيس انذاك شادلي بن جديد، وهو مشكور على ذلك، من بعد ما دار تحقيقات جاب عميروش الحواس ودفناهم في العالية. والله الناس اللي ضد الجزائر ما تستحوش. nous sommes les التزوير الارقام مشكل الوحيد للدولة الجزائرية من 62 الى يومنا هذا، وحنا نزوروا في الارقام. زورنا الارقام الشهداء. ماذا بنا كان يكون الوزير المجاهدين يقولنا الرقم الصحيح تاع الشهداء اللي توفاو في حرب التحرير. زورنا الارقام المجاهدين، والوزير المجاهدين شخصيا يصرح يقول j'ai 10 000 faux مجاهدين. بعد تزوير الارقام زورتوا حتى التاريخ. الميد l'intérieur دروك حنا جبنا لكم الاستقلال. سيد الرئيس، كل الارقام هذه مزوره. قلتوا لنا nous allons construire 1 million de logements، ما كاش منها. vous n'allez pas construire 1 million de logements. وعلى بالي الشكاره راحت déjà على الجامع. الناس اللي ياكلوا حتى الجوامع تاكلوهم، والجامع هذا وين يبنيوه؟ في الواد تاع الحراش. وربي ما تخافوش، حتى الجامع تبنيوه في الواد تاع الحراش. دولة إسلامية، c'est pour ça نقول ما تبنيوش الجامع في الحراش، بنيو وين الناس يروحوا يصليو وما يشنطوا. التزوير الأرقام مشكل الوحيد للدولة الجزائرية من 62 إلى يومنا هذا، وحنا نزوروا في الأرقام. زورنا الأرقام الشهداء. ماذا بنا كان يكون الوزير المجاهدين يقولنا الرقم الصحيح تاع الشهداء اللي توفاو في حرب التحرير. زورنا الأرقام المجاهدين، والوزير المجاهدين شخصيا يصرح يقول j'ai 10 000 faux مجاهدين. بعد تزوير الارقام زورتوا حتى التاريخ وما يديروش الفوحه. نسبة البطالة الرقم هذا مزور، نسبة التشغيل مزور، والعجيب العالم بإسرائيل، la Chine، l'Union soviétique، la Russie، فرنسا، اوروبا، كاع راهي تسقي، راهم خايفين بالازمه، وحنا الحمد لله بفضل ربي هاني رجعت الدولة الاسلامية ديالك، وبفضل الرئيس الجمهوري نصره الله رانا رجعنا. الازمة جات كاع للبلدان، احنا حبسناها في la frontière marocaine وفي la frontière tunisienne بفضل الله. الشيء اللي وصلني باش نقول العدو الوحيد هو الكذب اللي راكم تكذبوا على الجزائريين. En 1900 اليوم الناس يموتوا في الصحراء sous des trombes d'eau. الناس يموتوا في الصحراء بالعطش. في غردايه ماتوا. التزوير الارقام مشكل الوحيد للدولة الجزائرية مثل 62 الى يومنا هذا، وحنا نزوروا في الارقام. زورنا الارقام الشهداء. ماذا بنا كان يكون الوزير المجاهدين يقول لنا الرقم الصحيح تاع الشهداء اللي توفاوا في حرب التحرير. زورنا الارقام المجاهدين، والوزير المجاهدين شخصيا يصرح يقول j'ai 10 000 faux مجاهدين. بعد تزوير الارقام زورتوا حتى التاريخ. من بينين هادو المجاهدين المزورين اللي راهم رايحين يستفادوا من الدراهم تاع وزارة المجاهدين، فيه بعض المجاهدين، فيه بعض الناس اللي يزوروا l'attestation ديالهم. سيد الرئيس، عندي لهنا une attestation du ministère de la défense française وين يتكلموا على شخص ما نقولش اسمه sinon نقعد وتنازل لهنا اللي كان بياع. هايديك عندي l'attestation تاع المجاهدين، كان مجاهد 50 55 62. هذو الناس اللي رانا رايحين نخلصوا لهم la pension تاع المجاهدين. Sinon المجاهد التزوير الارقام مشكل الوحيد للدولة الجزائرية مثل 62 الى يومنا هذا، وحنا نزوروا في الارقام. زورنا الارقام الشهداء. ماذا بنا كان يكون الوزير المجاهدين يقول لنا الرقم الصحيح تاع الشهداء اللي توفاوا في حرب التحرير. زورنا الارقام المجاهدين، والوزير المجاهدين شخصيا يصرح يقول j'ai 10 000 faux مجاهدين. بعد تزوير الارقام زورتوا حتى التاريخ. التزوير الارقام مشكل الوحيد للدولة الجزائرية مثل 62 الى يومنا هذا، وحنا نزوروا في الارقام. زورنا الارقام الشهداء. ماذا بنا كان يكون الوزير المجاهدين يقول لنا الرقم الصحيح تاع الشهداء اللي توفاوا في حرب التحرير. زورنا الارقام المجاهدين، والوزير المجاهدين شخصيا يصرح يقول j'ai 10 000 faux مجاهدين. بعد تزوير الارقام زورتوا حتى التاريخ.